السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رجعت لكم بوصفة جديدة اللي هي ساندويتش تيك. ساندويتش تيك بمكونات بسيطة موجودة في كل دار باش نعملوه مع بعضنا. نبداو مع بعضنا على بركة الله، نوريكم المكونات، وهذه وصفة خفيفة وسريعة وفيسع تحضر. اول حاجة لهنا عندي 50 غرام ريغوتا، كان عندك ريغوتا والا fromage blanc ولا المثلثات اللي موجودة عندك. زدت لهنا مغيرفه هريسه عربي، واللي يحب هريسه عادية يعمل واللي ما يحبش اختياري. وخديت لهنا كعيبه بطاطا قصيته جويده على الاخر كما تراو لهنا، جويده بالباهي بالباهي، نرميها في الوسط الواحد. وناخذ التن نزيد نقطعه، ما نخليهش هكايا، نزيد نحاول نفتفتو بالباهي بالباهي. وفتفتنا كما تراو التن، وبعديك صبيناه. الطريقة هذه جربوها، سهلة وبنينة للصغيرات كلمجة ولا صغيراتنا اللي في الباك، ربي ينجحهم. تو حاجة هكايا للسهرية. عندي هكا معدنوس، ناخذ شوية مش برشا، ونزيدو ونفوحو بشوية ملح وفلفل اكحل، وجميع المكونات نرفسوهم هكا مع بعضهم. لازم كل شيء يكون شوية تقطيعك في المعدنوس، تحب تزيد سنينه بصل تزيد، تحب شوية variante تزيد، تحب عوض التون تعمل شوية لحم مفروم، يصير كل يصير. هذه حاجة هكا خفيفة وبنينه، خاصة تو داخل علينا صيف، نجمو نعملوها كمقبلات. عملت هنا رشه الملح ورشه الفلفل اكحل، شوية ملح كان باش تملحوا البطاطا، مش لازم تعمل ملح déjà على خاطر فيها الريغوتا مالحة والبطاطا مالحة والتون مالح، نرد بالنا من الملح. ونزيد شوية فلفل اكحل وكاو. بالنسبة للعظمة، ركبت العظمة، ما نعملوش عظمه كاملة، juste الخليط باش يتماسك وبرا شوية، يكون يابس شوية ما يكونش جاري. باش نوريكم فكرة الساندويتش شنيا، باش من الكعبة كي نعملوها على الكعبة ما يخرجلناش الحشو على الجناب، باش تقعد منظرها مزيان ويشره صغيراتنا. ناخذ كعيبه التيك نتاعنا، نجيو كيما هكايا نرميو عليها ال farce. كيما نعرفوا هما طاجين التيك، نجمو نعملو الفازيت هذوما حتى في brunch نتاع حمام، والا نجمو نعملوه petit déj. نستويو بالباهي، وناخذ الكعبة الثانية هكا من القفا ونعملوها. نزيد نوريكم كعيبه اخرى. ناخذ ال farce نتاعنا، ولا في anniversaire زاده نتاع هكا يبدا صغيرات، goûter للصغيرات زاده، حاجة بنينه نعملوها بالمكونات اللي يحبوها صغيراتنا. جربوها وما تندموش وما تنساوش باش كانكم دخلتوا اول مرة لقناتي باش تدعموني بال like وال abonner. ومرحبا بكم الناس الكل في قناة حلويات السعادة. نكمل ال paquet نتاعي كيما هكا، حتى في سهريه حويجه مالحة بنينه للصغيرات اللي يقراو، ربي ينجحهم تا وقت امتحانات، نعرفوا الفترة هذه حاجة تشبع وتزيد، لا فيها قليان، حاجة صحية صحية وبنينه على الاخر. نرميو الكعيبه للكعيبه، تحبوا تزيدوا عليها شوية جبن râpé تزيدوا، تحبوا نخليوها هكا من غير ما نكلفوها، نخليوها juste طيب العظم انتم في ال four، juste تمسوا هكايا تلقاها بسم الله، تلقاوها معناتها اتمسكت. تو نرميوها même pas درجين في ال four لحد الحرارة نتاع ال four نتاعو، انا تاخذ لي دريجي في ال four، ونخرجوها ومن بعد نوريكم النتيجة النهائية. وهذه النتيجة النهائية للساندويتش التيك متاعنا كيما تراوه، عطا على ال dorure شوية، طاب شد روحه كيما تراوه لهنا، شدد روحه ياسر بنين. ان شاء الله تجربوه، ان شاء الله يكون عجبتكم رسالتنا لليوم ونالت رضاكم. وما تنساوش باش تدعموني في قناتي حلويات السعادة، وتنضمونا لل groupe متاعنا cuisine السعادة. وشهية طيبة للجميع.